منطل معكم مشاهدينا من جديد مع ضيفتي جويل عزيز اللي حملت قضية المجتمع اللبناني وأزمة الشباب وجسدتها من خلال فيديو صغير بيتناول موضوع الهجرة بوطن مثل لبنان أصبحت شروط الحياة صعبة ومستحيلة. أيضا بدي أذكر أنه جويل عزيز هي حاملة قضية الهجرة بإشكاليتها، هي مع وهي ضد، هي مع من خلال عملها بما أنه هي مترجمة محلفة، وهي ضد لأنه هي معايشة وعم بتحاكي هيدا الوجع وهيدي الصرخة من خلال حبها للأوطان. وبدي أذكر أنه جويل عزيز هي مترجم محلف وهي مقدمة برامج بنورسات إنجلش. بدي رحب فيك جويل عزيز وأهلا وسهلا فيك ببيتك. داليا صباح الخير، صباح الخير لكل المشاهدين اللي عم بيرافقونا عبر شاشة مريم TV من هالمنبر الإعلامي. تحية لهم، تحية لوطننا لبنان، و thank you على المقدمة الحلوة يلي هيك بتحمسني إنه ما أوقف كفي. اهلا وسهلا فيك. اول شيء الفيديو كان مميز واجى توقيته، يعني ال timer تبعوله كمان بحاكي وجع الشباب اليوم. مثل ما بنعرف بين كل شاب وشاب، يعني بين كل قعدة، فحوى حديث كل اثنين هو الهجرة. قديش انت اليوم او بالتالي شو هي الفكرة اللي حبيتي توصليها بهذا الفيديو؟ داليا تنبلش، أنا مترجم محلف، يعني مؤتمنة على ملفات كل الأشخاص اللي بيجوا لعندي على المكتب، بدهم يترجموا أوراقهم ليسافروا، بداعي الهجرة أكثر شيء. أنا ضد الفكرة إنه نحن نظهر لبرا. الفكرة من ال movie هي طلعت هيدا ال vox pop documentary number 2 يلي عملناه. الفكرة هي إنه نبقى بالأوطان. أنا برجع بحط هيدي الصورة، الأم يلي عندها أولاد، أولادها تلقائيا بيفتحوا باب البيت وبيقولوا نحن فلين يا ماما. هالماما بدها تزعل، بتقول لهم أنا مع الفكرة إنكم تطلعوا تحاربوا وتتسلحوا، هيدي هي الفكرة إنه نطلع شوي لبرا ونتعلم، بس رجعوا على وطنكم، ما تخلوا وطنكم. رح أقول للأجانب، الأجانب من أي جنسية، وطننا للبنان، لبنان نحن اللبنانية، نحن واجباتنا نبقى بهالوطن. نعم. ال vox pop documentary اللي انعمل هو episode number 2. هلا بنشوف نحن والمشاهدين اكيد قديش قوي، قد ايه اولاد من مدرسه، هون بال vox pop documentary number 2 من مدارس متعددة، كانوا عم بيحكوا عن وجعهم، عن وعيهم يلي هن new generation، يلي هن الجيل الصاعد لوطننا، انه يبقوا بهالوطن، وطننا هالقد حلو. خلينا نشوف الفيديو أكيد. قبل ما نرجع نحكي عنه. What I have to say about Lebanon, we have learned to embrace life even in the darkest of times. We have managed to smile even with tears in our eyes. I shall address you, the youth of tomorrow. You are the future leaders. You are the educated souls that aim to make a change. You are the youth of different religions and different political views. Lebanon is a fighter and a survivor seeking the help of such dreamers. Use your education as a weapon to make Lebanon a better place. Dare to say, yes, I am Lebanese. I'm standing tall like my cedar. Beirut, you are golden, you are dear to our hearts, you are the queen of the world. I am Jean Arbez. My name stands on God is gracious. And from this stage, I would like to address a prayer to my dear Lebanon. Let's pray for the revival of Lebanon, piecing together again to stand up. God have mercy on Lebanon, preserve our treasure, and grace it with endless blessings and prosperity. May you shower our homeland with everlasting peace and well-being. Amen. I love Lebanon. It is my home and it will always be my home despite everything. I grew up here and I'm doing everything to stay here. With so many negative things to say about Lebanon, many positive things outweigh them, such as the food, the people, the nature, the climate, the hospitality, the history, and the rich culture. We are beautiful amid the mess. For a small country, Lebanon underwent a deep and complex history. Even though the people are of many religions, sects, and histories, we are the youth who encourage the people to join forces when it comes to rising Lebanon to prominence and working for its sake. If Lebanon falls apart, we fall together. It is always our duty to puzzle together any broken piece and mend our nation. Our dreams hold messages from the great beyond. We have a unique vocation. Spread out the valuable assets of our nation. Gibran Khalil Gibran said, "My Lebanon is a serene mountain sitting between the sea and the plains, like a poet between one eternity and another. That is why I love my country, Lebanon." Lebanon is one lucky star in limitless constellation. Let's radiate the true Lebanese light before all countries. It's sad to see our dreams dashed into the stars and have hope only in other countries instead of our own. And besides that, we're fed up. Pollution, it's along the horizons. Waste is every step of the way, and the economic downturn is downing us. I can't wait till I leave this country and settle in a more decent one. But if we leave, for whom would we leave it? To foreigners? Patriotic values should be rooted in each and every one of us. Yes, I agree. Your land is your home. While some call Lebanon a beautiful mess, let's defy the odds and preserve this beautiful gem. We have a unique identity, beautiful landmarks, a monumental capital, rich culture recognized worldwide. I bet you it is not without shedding a tear that each one who leaves always longs to come back. You're right. Even amid this mess, the energy is still contagious and the people are so welcoming. There's no country like Lebanon. It's essential to conserve our cultural heritage and exert efforts to shape and bring back the Lebanon where youth can make all their dreams come true. On us to save the youth and be the leading generation of a well-placed nation. Why some call Lebanon a beautiful mess, let's defy the odds and preserve this beautiful gem. Contemplate our coast, outlining sweeping views over the sea with the rouse rocks that wouldn't look out of place. There's no greater love than the one to the homeland. We all have crosses to bear, but we must promise our Lebanon to do our best. It's the least we can do. As Pope Jean Paul II once said, Lebanon is more than a country. It is a message of freedom and an example of pluralism for East and West. Yes, it will take time. It will take going the extra mile, but we will finally win the battle and make a great life to our nation, a land of endless possibilities. It doesn't stop here. We can't give up. We must rise above all challenges and fight for our beloved homeland. Between the dilemma of should we stay or should we go, the answer is simple. Lebanon now needs its people more than ever. With mountains to one side and the Mediterranean to the other, you won't find this blend elsewhere. I stand up like my cedar and the land of miracles, the land of sands where the sky is listening to our daily prayers. Get lost in Beirut, the monumental capital of Lebanon, which refuses to die and exhibits a mix of beauty, history, and anarchy. If you like history, you're in for a treat in Lebanon. Let's shed lights on these traces of civilization dating back to age of antiquity and beyond. Admire our original architecture, which is a mix of abandoned blocks, French villas, and buildings that narrate the tale of the past. Glance at the national emblem of Lebanon, the cedars, cherished for their beauty, majesty, mystical and healing powers. Let's keep them resistant and long-standing. There is no sustainability without enduring the curves. Let's stand together to straighten the lines. Let's cherish our beautiful touristic places, naturally molded, recognized internationally, and attracting all kinds of tourists from all over the world. We take pride in what distinguishes Lebanon. It falls under one notable characteristic, our diversity. The beauty of Lebanon isn't just limited to its touristic sites. The true glory lies in its plurality, its struggles, its chaos, and its recovery. We are the begetters of the alphabet, and we have so much more to offer. I love Lebanon. صدقي الاولاد كانوا عم بيمثلوا من قلبهم، و déjà صار عندهم خبره كيف يوقفوا قدام الكاميرا ويكونوا عم بيعبروا عن هذا الشيء. يعني مثل ما شفنا خبرتيني انه طلب منك وقت كثير وتعبتي كثير، بس اللافت واللي لفتني انه الاولاد متاثرين متجاوبين، منهم درس عم بيقولوه عم بيسمعوه، بس الاولاد كانوا عم بيعبروا من قلبهم. هيدي كانت صرخة، مش بس صرخة لجويل عزيز انه نبقى بالاوطان، انما صرخة الاولاد، كل واحد على حجمه، كل واحد قد ما بيعرف يعبر. فعلا هالقضيه اللي هي الاوطان اللي انا بحكيها شوي بطريقة macro، كانت عندهم ميكرو، يعني صاروا يفهموا شو يعني نحن نبقى بالاوطان. اكيد تحية، اولا بدي وجه تحية لجوني انطون المخرج، لكل من ساهم بال lyrics، شيرين عجيل، كمان جويل عزام. بدي وجه تحية لكل الاشخاص اللي اشتغلوا derrière les coulisses، اهم شيء الاهل كمان. اهل هالولاد اللي هيئوهم، هالولاد اللي كانوا من قلبهم، بتلاقيهم انه قلبهم عم بينبض للبنان. صح. عم بينبض للبنان على قد ما هن بيعرفوا شو هو لبنان. اكيد مش شايفين لبنان بالوجه الاخر او الامواج اللي نحن عم نتخبط فيها، بس بيعرفوا لبنان هو الارزه الشامخه، بيعرفوا لبنان هو الحلا، هو الجمال. شفتك تاثرتي، مع انه اكيد انت حضرتيه فوق ما بعرف كم مرة، كل ما تحضريه بتتاثري هيك؟ داليا كل مرة بحضره او كل مرة بحضر عمل انا عملته documentary or vox pop للبنان فعلا بتاثر، لانه بلاقي قديش نحن صرنا هالعمله المستتره اذا بدك على القارة الجغرافية. هل يا ترى نحن عن جد موجودين بابنائنا، بالارادة انه نبقى بلبنان، بالارادة انه نبني هون بلبنان؟ طلعوا على ال carte géographique، لبنان عن جد موجود. لبنان هالقد بلد حلو، هالقد في عنا معالم سياحية رائعة، ما فينا نستغني عن هالوطن يلي في روابط عائلية. قديش العائلة اليوم، أفراد العائلة قديش متماسكين مع بعضهم. هول الاشياء مش عم نقول بنفقدها بالخارج، او هول الاشياء ما عم نقول انه بلاد برا اكيد مشكورة لانه عم تستقبلنا نحن كلبنانيه تنكفي مسيرتنا، بس لبنان شيء اخر. اكيد. جويل، لفتني موضوع كونك اول شيء عم تحكي، عم تطرحي قضية وطنية، وطنية بامتياز، يعني عم تحكي عن هوية، ليش الفيديو بال English؟ الفيديو بال English صحيح. Very good question داليا، لأنه بدي كل الناس تعرف شو لبنان. بدي كل الجالية اللبنانية يلي خلقوا برا اللبنانية اللي ما بيعرفوا يحكوا لبناني أو البلاد الأجانب يعرفوا إنه لبنان موجود بكيانه أول شيء، ثانيا بهويته، وهالقد في أشخاص معلقة بأرض الوطن. حتى هيدا نداء إذا بدك للأشخاص المغتربين، انتم بنيتوا برا، شو رايكم نجي نبني شوي هيك نقطة بمحيط لبنان؟ اسستوا شركات كبيرة، خلينا ناسس شركة واحدة بلبنان. خلي هالشركه اللي انتم بتاسسوها يمكن نداء خاص يجي يشتغل فيها اللبنانيين اللي ما عندهم وظيفة. نعم. هيدي هي ال target اذا بدك، الهدف من هالفيديو. نعم. انه عن جد رجعوا على ارض الوطن، وانتم يا اجانب كمان شوفوا قد ايه لبنان حلو. اكيد اكيد برجع بوجه تحية لكل دول العالم. نعم. يلي هالقد opening its gates انها تستقبل كثير لبنانية، مشكورين. نعم. فعلا. جويل، نحن يمكن نعرف انه الهجرة صعبة وبلاد ارض الاغتراب صعبة، يمكن اللي جربها او اللي ما جربها، بس يمكن انت اكثر الاشخاص اللي عايش مع الاشخاص اللي عشتي معهم جوا يعني. قلتي قلتي باحدى المقابلات انه اللي عم بيهاجر منه مبسوط. صحيح. في عنده حسرة، في عنده حزن. امبارح بدي اقول خبرينا شوي عن الموضوع. فعلا داليا، امبارح بدي اقول زبونه ترجمت كل ملفها لعندي تتفل على بلد معين ما رح نسمي. قلت لها ميراي مبسوطة؟ قالت لي لا. في كتير أشخاص بيخلص ملفهم وبتوصل ال ticket، بيسافروا، بيروحوا بيفرشوا بيوتهم، بينبسطوا، بيكونوا سكرانين بأول فترة إنه نحن عم نعمل شيء جديد، شيء كتير حلو. بس تخلص هيدي السكرة أو نفيق إنه نحن بطلنا بأرض الوطن، مش يعني بلاد برا برجع I insist منا منيحة، بس سبحان الله اللبناني خرجوا يعيش بلبنان، الانتماء للأوطان. قالت لي ماني مبسوطة، مستفقدة كتير. هيدي ميراي، ومثل ميراي في كتير أشخاص. نعم. بدي أقول من برا، امبارح كمان بيجيني اتصال من بلد آخر، يا ريت ما اشتغلنا، يا ريت ما ترجمنا أوراقنا عندك، يا ريت بقينا، يا ريت بقينا بالأوطان. أنا جوابي هو ارجعوا، it's very easy، ارجعوا على الأوطان لأنه الوطن كتير حلو. حتى في أمات بتبقى عم بترجم ملفات أولادها لتطلع تعلمها برا. بحس حالي بقول لهم للموظفين اللي عندي أنا translator أو أنا psychologue، يعني عم بعمل معالجة نفسية لهالأشخاص. ببلشوا يبكوا إنه نحن ما بدنا نفل، نحن ما بدنا أولادنا يفلوا، بدنا أولادنا يبقوا بالوطن. حلو منك كونك مترجمة يعني يكون عندك هاللفتة والتوجه نحو شيء ثاني، يعني حلو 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 انك انت تكوني مترجمة لتنقلي لنا هيدي الصورة اللي نحن يمكن نادرا ما نحن نقدر نشوفها. مترجمة، هيدي career تبعيتي انا. نعم. اخترتها، بس اليوم بس بس عم بتعيشي هاي اللحظة انه الانسان يبتعد ينسلخ عن ارضه. للاسف قد ما في ملفات هلا هجره عم نتداول نحن فيها، عم بزعل كثير، ماني مبسوطة. برجع بقول لهم هل يا ترى بسكر هالمكتب، خلوني اقعد فقيرة، ما بدي اعمل شغل ولا اعيش هاللحظة، ولا اعيش هاللحظة اللي هي لحظة السلخ. Exactly. طيب قبل ما نختم جوال، بس هيك خبرينا ال next شو العمل الجديد، شو الفيديو الثاني، شو عن شو كمان؟ العمل الجديد رح يكون under the umbrella of منظمة معينة، ما رح نسمي اكثر لانه كله بعده draft work. ان شاء الله ان شاء الله يكون لنا صله وصل، نقدر نبني هال bridge بين لبنان والبلاد الاخرى من خلال وجهنا الاغترابي اللي نحن عنا ان شاء الله. وان شاء الله خير. انا هيك بنهاية المطاف بقول لهم لل new generation يلي هن جيل وطننا الصاعد، please بقوا بلبنان، اطلع تعلم سنة، سنتين، 3 سنين، بس ارجع ازرع هون، واجباتك تزرع ببلدك. نعم. ان شاء الله نحن بنتمنى لك بدورنا كل التوفيق جوال. Thank you. والى الامام والمزيد من هيك افلام اللي بتلامسنا وبتدقر الشعب اللبناني. ومثل ما قلتي نحن باسوأ اللحظات او اسوأ الظروف اللي عم نعيشها، وكمان بعده الحنين موجود. قديش هالبلد، قديش في اشياء نحن ما بنشوفها. صحيح. نحن للاسف وصلنا لختام حلقتنا معك لليوم. شكرا لاستضافتك ومتشكرك لحضورك. Thank you, thank you داليا. مشاهدينا، break صغير وبنرجع بنكون معكم.